السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا أخوكم جزائري. اليوم ندخل لكم في موضوع تاع الجردان الكلاب الخامشين اللي جابوا في زاد ليبيا. الله لا تربحهم. لعنة الله عليهم الكلاب الخامشين المنتنين. الكبب اللي جابوا الخماج ليبيا ملي كان الامان والامن جابوا لها الشر يا خماج. انا جزائري من الجزائر نتكلمك يا طحان يا خاين اللي بات بلادك يا منتن يا اللي ما تسواش يا اللي بات مرتك وبناتك ولادك للقطريين اللي اختصبوهم حتى جريدة الموند نسمعوا نقراو فيها يا كلاب يا اللي حشمتوا برواحكم وحشمتوا بينا يا اللي باتوا بترولكم من الغرب يا كلاب يا اللي ما تسواوش يا حقارة يا خماج يا قرودة يا جردان يا كلاب. لعنة الله عليكم واللي جابكم يا مشتاقين طرابولات يا مشتاقين طرف خبز وطرف كسرة يا ضياع يا خماج يا منتنين. فوه فيكم وفي اللي جابكم يا كلاب. فوه هاي الراية الخضراء ديما يا حقنا ديما ديما تحيا القدامي تحيا الشرعية. يموتوا العديان يموتوا الكلاب. لعنة الله عليكم لعنة الله عليكم يا كلاب واللي جابكم. تفوه فيكم يا كلاب تفوه تفوه فيكم يلي باتوا بلادكم يا طحاحنا يا رخاص يلي ما تسواوش. تفوه فيكم يا حقارة يلي هجبتوا ماليكم من بلادكم يلي جبتوا اليهود يلي جبتوا اليهود لبلادكم يلي جبتوا برنار ليفني يختصم في نساكم يا طحانين. رانا شفناه قاعدين مع نساكم والقطريين يبعبصوا في نساكم يا طحاحنا. وانتوما تصفقوا تقولوا تحيا الحرية تاع الغرب. الغرب تاع مك يا طحان يا رخيص يلي ما تسواش يا كل يا خامج. هادي من عند واحد جزائري نحب الراية الخضرا يا طحان وان شاء الله تطلع الساعة الخضرا يا طحان يا رخيص يا كلب يا ما تسواش. تفوه فيك يا جرد تفوه في ابو جنة وتفوه في الناس اللي خانوا بلادهم. تفوه فيكم يا كلاب تفوه يا اللي ما تسواوش. تفوه في نساكم ان شاء الله ربي يخرجها فيكم. نعرفوا الاسلام تاعكم اللي جبتوه كهكذا يا كلاب. نعرفوا الدين تاعكم يا مكملين. تفوه فيكم تفوه الف خطرة تفوه فيكم يا كلاب تفوه. والله ما تنعموا بها يا كلاب والله ما تنعموا بها يا كلاب والله ما تنعموا بها يا كلاب. كاينين احرار كاينين احرار والله ما تنعموا بها يا خماج يا منتنين. تفوه فيكم يا نعرفوا الريحة تاعكم والريحة تاع والديكم اللي جابوكم يا خوانا يا خوانا يا مكملين يا صحاب الهي يا مزندقين. الخزي والعار عليكم